السلام عليكم، اهلا وسهلا صحاباتي الزوينات، خوتي العزاز، المهمات الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم الفيديو ديالي بأتم الصحة يا ربي، نتوما وليداتكم والديكم وما عز عليكم. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، ولكن ما غنشارك معكم لا شهيوه لا روتين لا حتى حاجة. سمحوا لي بزاف بزاف، غبرت عليكم هذه المدة هذه، توحشتكم بزاف بزاف، لهلا يخطيكم عليا ربي. شكرا على اللايكات اللي كتخليو ليا، على التعاليق اللي مازال كتسولوا عليا، وعلى الدعيوات اللي خليتو ليا في اخر منتدى خليت لكم. شكرا لكم بزاف على 30,000 مشترك كملناها في القناة ديالنا، قناتي وقناتكم، وبفضل الله وبفضلكم كملتها، وكنت فرحانة بزاف انني باش نوصل ليها. و كنت صراحة دايرة واحد ال programme انا ندير حفيله صغيرة هكا مع العائلة ديال 30,000 مشترك، ولكن ما كتبش الله. مرة اخرى ان شاء الله. غبرت عليكم بزاف ديال الناس كيسولوا نهى علاش غبرتي، كيسولوني في الواتساب، كيعيطوا عليا نهى علاش غبرتي، علاش مابقيتش كتحطي الفيديوهات. خدمت البنات، داكشي علاش ما بقيتش كنحط، لانه دابا شحال في الساعة؟ دابا 7:14. يلا شفتوا هذا الفيديو هذا، واقسم لكم بالله الا يلاه دخلت دغيا بدلت حوايجي، لويت عليا الزيف، قلت غادي على الاقل نصور مع الحبوبات ديالي غير فيديو نهضر معكم نشرح لكم، وديك الساعة ان شاء الله غدا باذن الله غادي نبدا نحط معكم فيديوهات. قبلوا عليا كي غنجي من الخدمة غنشارك معكم هكا روتين اشنو كندير. ما غاديش نبقى خدامه مده طويلة، لانه الناس ديال ال domaine ديال l'hôtel غير راكم عارفين extra، غيكونوا عارفين شنو كتعني extra، يعني كتخدمي غير مؤقت وكتجلسي كيعاودوا يعيطوا لك عاوتاني ملي كيبغيوك. يعني extra كتخدمي 3 شهور متابعه، تجلسي تخدمي شهر متابعه، تجلسي تقدري مثلا تخدمي غير 10 ايام 12 يوم وتجلسي يعاودوا يعيطوا عليك عاوتاني. هذه هي extra خدامه. ان شاء الله غادي نخدم extra هاد المدة هادي، ما بقاش ليا بزاف، راه ملي غبرت عليكم وانا خدامه. طلبوا معايا بالتيسير يا ربي، والله يحن عليكم حتى نتوما كيف حن عليا سيدي ربي. وهكا بديت كنتحرك، واخا كنجي عيانه صراحة، رجليا نبلو بالوقيف، ولكن هذه هي سنة الحياة، وهذا هو طرف الخبز، والحلال هو هذا. الحرام راه ساهل، اما الحلال اي حاجة صعيبة، حتى واحد حتى حاجة في الحلال ما يقول لك سهلة، كلشي صعيب. الحمد لله وشكر لله. المهم بغيت نطمنكم عليا، راني ما مريضه، واخا كنت مريضه باقي صوتي شوية مغير، ولكن الحمد لله. راكم عارفين هذا البرد هذا راه غير موجه ودايزه، كلشي كيمرض، الا ما صباتش الشتيوه راه كلشي كيمرض والله. ايوا هادشي اللي كاين. غادي نغدا ان شاء الله، غادي نبدا معكم ماشي شهيوات، غنبدا معكم روتينات، ولكن داكشي اللي غادي ندير في العشية ديالي ملي غادي نجي ان شاء الله غادي نشارك معكم، بحال هكا طيبت العشيوه ولا عجنت خبيز، المهم اي حاجة درتها غادي نشاركها معكم. غادي نبقاو دائما في الطاقة الايجابية، غادي نبقاو دائما في الشهيوات، الروتينات التحفيزيه ان شاء الله، حتى ملي غادي نسالي هاد l'extra هادي اللي عندي، وغادي نرجعوا للروتينات الصباحية من الصباح حتى العشية ان شاء الله. غنشارك معكم اي حاجة، كنتمنىكم تدعوا معايا بالرزاق وبالتيسير، وحتى نتوما الله يرزقكم من حيث لا تحتسبون، والله ييسر لكم. واي واحد دعا معايا شكرا لكم بزاف بزاف، والله الا كنشكركم، فرحانة كنهضر وفرحانه معاكم، فرحانة بكم، لانكم ما نسيتونيش، كتسولوا فيا، لهلا يخطيكم عليا يا ربي. هادشي اللي كاين، ما نطولش عليكم احبابي، نتلاقاو غدا ان شاء الله، ماشي غدا، نتلاقاو غدا ان شاء الله مع فيديو جديد الى بقى العمر، روتين، شهيوات وافكار علاش لا. صراحة كنت بغيت نصور لكم هكا روتين من وسط الخدمة، ولكن لوطيل قال لك ممنوع التصوير هكا في قلت لهم راه عندي chaîne اصلا، هما راه اصلا هذاك لوطيل اللي كنخدم فيه déjà ستاجيت فيه، يعني عارفيني، عارفه الناس، عارفه les chefs. قلت لهم واش راه درت une chaîne فاش خرجت من هنا عندكم، راه درت chaîne وها فين وصلت وهذا، قالوا لي تبارك الله. قلت لهم واش ممكن نصور؟ قالوا لي لا، الا بغيتي ديري تصاور اياه، ولكن زعما فيديوهات لا. فاحترمت الراي ديالهم، رايهم يحترم، ما عندي ما ندير. ان شاء الله في الفيديو ديال غدا نقدر نخلي لكم التصاور. دابا حاليا راني كنخدم marocaine، كنخدم ال pâtisserie marocaine. كنت فاش يلا دخلت خدمت في ال pâtisserie internationale، يعني خدمتي الدبلوم اللي شاداه، ولكن les extras ما جاوهمش، فحاولوا اننا نقسمونا boulangerie pâtisserie marocaine، وزهري مشى في ال pâtisserie marocaine. ولكن عجبني بزاف، تعلمت بزاف ديال الحوايج مع الشيف توريه. تحية لكم من لهنا. فغنخلي لكم ان شاء الله الفيديو ديال غدا تصويرات هكا شنو كنصايبو، وما نطولش عليكم. تهلاو في ريوسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وبوسه كبيرة لكم، كنبغيكم بزاف بزاف. سلامه.